الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله.
ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت ما شاء الله أحسن. الله الله سبحان الله. وقال لهم خزنتها سلام. سبحان الله سبحان الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها
فنعم أجر العاملين. وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. ما شاء الله سبحان الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله. زندباد. علم الإنسان ما لم يعلم لا إله إلا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم